مدام امينه parmi les clientes اللي عيطوا لينا من برا، كانت في ميريكان وتواصلت معنا، خدمنا معاها les étapes كلهم à distance، ودابا غتعاودنا على l'expérience ديالها وكيفاش جاتها الخدمة معاك. اول حاجة غادي نشكركم l'équipe كامله، مدام سكينه، الدراري كاملين اللي جاو، بارك الله فيك. اول نوبه شفتك في انستغرام، تبعت la page ديالك mais ما زعمتش. بشوي بشوي بقيت متبعك متبعك، تنشوف داك الشيء حتى اقتنعت ب le travail ديالك. Une fois شفتك جاية لمراكش، الا عقلتي، قلت لك والو دوزي عندي، واخا ما كاينش، قلت لك دوزي شوفي الاخ ديالي وهذا. المهم من تما بدات l'aventure ديالي مع سكينه. انا ما كايناش، انا كنت في les États-Unis. المهم خدمنا عن بعد ب Zoom، كان داكشي زوين، زعما خدات ليا الخاطر، شرحت ليا بزاف د الحوايج. المهم درنا شي 3 séances ولا ياك شي ثلاثة deux séances. هذا عاد من بعد هي جات خدات العبار، عاوتاني صيفطات السي كريم حتى خدا العبار مقاد حتى جيت. منين جيت après 4 jours، le jour اللي داروا معايا c'était كان كلشي موجود بالنسبة من ناحية الوقت، ما عندي ما نقول. جيت انايا حضرت، جاو الدراري تبارك الله راه installaو المسائل ديالهم، يعني داكشي اللي تيقولوا لكم راه هو اللي كاين. خاصي شوية الخاطر، شوية الصبر، كلشي تيدوز على ما يرام. هانتوما كلشي حداكم، كاينه la qualité، la finition. الا شافوا هما شي حاجة ولا الا شفت انا تنذكروا بيناتنا، كلشي تيتريقلا. بالنسبة للمدام سكينة ما عندي ما نقول، تتاخذ الخاطر من ناحية كلشي. اي حاجة تنذكروا فيها تتشوف ليا، تتقول لي شوفي واش هادشي اللي بغيتي، واش هادشي هو اللي تذكرنا عليه، عاد تنبداو في le travail. So ما اش نقول لكم، شكرا شكرا بزاف. الصحة والراحه. الله. والله الا شكرا بزاف، وانا فرحانة صراحه، انا فرحانة بالكوزينه ديالي. داكشي اللي كان عندي في راسي هو هذا، وقبل ما تيكون راه تتصيفطي ليا داكشي مرسوم قاد مصاب بالعبار، تنشوفوا الكوزينة قبل ما تكون réelle، تنشوفوها تنتخيلوها كي بغات تكون. So هادشي اللي كان عندنا غير هذا في الاول. من بعد قلت لها انا فكرت بغيت فران صغير، درنا زدنا هذاك la colonne جديدة زدناها تما. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة هاد l'idée هادي كانت عندي في راسي ديال بالنسبة للرخام، ديما قلتها لها، حتى هي اقتنعت بها، جابت الرخايمي شرحات ليه المسائل، كلشي كان على ما يرام. So ما عندي ما نقول. شكرا مدام امينه على الثقة ديالك. ومدام امينه parmi les clientes اللي كيخليوك تبغي ال domaine ديالك، كتثق فيك، قالت لي شوفي اللي بان لك ديري، الحاجة اللي غتعجبك ديريها. Merci pour la confiance. الله يدخلها. شكرا لكم تانتوما، وتانتوما تديبلاساو وتجيو عندنا، شكرا بزاف، شكرا.